السلام عليكم خواتاتي في هذا الفيديو. كيما كتشوفوا هذا الفيديو جديد لكاع الناس اللي عندهم بيسي ثقيل. المهم هذا الفيديو غيهمكم بزاف الدباب. عافاك بقى من الاول حتى الاخر ديال الفيديو غادي يهمك وانت اللي غادي تربح. انا ما غنربح والو، ما غنستافد والو. هذا الشيء انا كنستعمله ما بغيتش فهمتي، ما بغيتش نخليه عندك فهمتيني. اللهم قلت نشارك مع الناس اللي عندهم بيسيات عيانين الدراري كما كتشوفوا. المهم ديما كاين النشاط الدراري بالنسبه للناس اللي جداد في هذا الفيديو غيشوفوه. سير اخويا ادخل الشين ديالي غتشوف شي فيديوهات الهربة عمرك ما غتشوفهم في يوتيوب على هادشي ديال سمارت كاكا نوسيخ الشرح. سسبند عرفتي دويت على كل شيء الدراري. عرفتي شناهو ومازال جاي، مازال جاي فهمتيني، مازال جاي بزاف. عرفتي شي حوايج الدراري، شي افكار راه غنقول لكم راه بزاف، شي افكار جايين ان شاء الله راه بزاف. المهم الدراري كما كتشوفوا خلينا نبدا في الموضوع دابا كيفاش غتخفف البيسي ديالك. اوكي غتجي الدراري كما قلت لكم غتكليكي على ديك ديال الويندوز بلس ار، ولا غتجي هنا ولا لا عرفتي نبدا بالخطوه واحد الخطوه اخرى. المهم غنجيو هنا الاورديناتور، غتكليكي على دغوا دي بروبريتوري. بالنسبه للناس هذه غتخدم بالنسبه للناس اللي عندهم ويندوز 10 و 7 تقريبا. هادشي كامل غيخدم بالنسبه للناس اللي عندهم ويندوز 10 و 7. المهم ولا غتجي لهنا اورديناتور، الناس صحاب ويندوز 10 تلقى عنده هنا سو بي سي مكتوبه. المهم انا عندي بروبريتوري. غتجيو الدراري هنا بارامتر سيستم افونسي. غتجيو هنا الدراري بارامتر سيستم افونسي بيرفورمانس. هادي بارامتر نتوما غتلقاوها بحال هكا كيما كتشوفوا تلقاوها هكا. غتجي هنا غدير اجوستي afin d'obtenir les meilleures performances وغدير ابليكي اوكي. كما كتشوفوا انا راه دايرها اصلا وغيتبدل معكم الشكل ديال الويندوز يولي بحال هكا. الناس اللي كيسولوني كيقول لي اين ويندوز عندك فيستا ولا اين لا عندي ويندوز 7 الدراري. المهم انا غير بغيت نقول لكم. وبالنسبه للناس الا جيتي هنا نوريكم الا جيتي هنا ودرتي بروبريتوري نوريكم. كاينين الناس اللي ما ماكتيفينش الويندوز. النصيحه اللي نقول لكم اكتيفيو الويندوز الدراري ضروري باش كتعرفها ماكتيفي. كتبان لك هنا ويندوز اكتيفي وكيطلع لك واحد البرودوي هنايا. ننصحكم دير اكتيفيوها. الا كنتوش اكتيفينا كيبدا يطلع لكم واحد الحاله واحد الرساله هنايا. المهم انا نصيحه من عندي. خلينا نكملوا الفيديو كما كتشوفوا الدراري. دابا وريتكم الخطوه الاولى، خلينا ندوزو الخطوه الثانيه. الخطوه الثانيه غتجي هنا غتكتب اكزيكيوتي ولا اش غتكتب، ولا غتكتب الا كان عندك بيسي باللونجلي غتكتب ران، ولا غتجي تورك على ويندوز ديك الحرف ديال ويندوز هذيك الحرف ديالو غتورك عليه وتزيد عليه ار. كما كتشوفوا غتكتبوا ام اس كونفيغ. نخلي لكم سميتو السميه. المهم الدقيق اش غنقول لكم. ضروري ننبهكم على واحد الحاجه بالنسبه للدراري ليليانات. دابا ما غنحط ليليانات كاملين، ولكن من بعد الدراري نقول لكم واحد مده يومين ولا 3 ايام غنمسح كاع الليانات. سمعتونا الدراري؟ غنمسح كاع الليانات ضروري. انا نقول لكم علاش. اللي غير خصو شي ليان شي حاجه يجي عندي الانستغرام. شوفوا ما درتش بالعاني باش تجيو عندي الانستغرام ولا طلعوا لي الانستغرام ديالي، ولا ماشي شغلي انا فهمتيني، ماشي شغلي كاع فهادشي ديال الانستغرام. انا قناه ديالي الدراري مع نتوما خوتي وكلشي. انا نعاود لكم بلان كامل. قناه ديالي غنعاودها في المراجعه باش نبدا نحقق الدخل. المهم انا ما كنخبي عليكم والو الدراري. وفاش كتبغي تدخل القناه ديالك المراجعه، الا شافوا لي ليانات ديال لي زابليكاسيون داكشي غيسحبوني كندير شي حاجه ماشي هذيك، وفهمتي غيصدقوا الدراري ما قابلينش لينا لاشين. وفهمتيني انا اصلا ما كيهمني لا ربح لا والو فهمتي، غير كنقول انا كنفيد الدراري ومنها كندير حاجه كنربح. ولكن ما اصلا ما عرفتش، انا ما عرفتش واش كيربح بزاف شويه. المهم انا ما عارفش الدراري. كما كيقولوا نضربوا عصفورين بحجر واحد الدراري. المهم خليو هذا الموضوع جانبا الدراري. اش غنقول لكم، دويت على هذا الموضوع في الانستغرام. المهم الدراري غنجيو الام اس كونفيغ. نرجعوا للموضوع ديالنا. نجيو الام اس كونفيغ ونديرو اوكي. كما كتشوفوا غتطلع معكم هاد الواجهه الدراري. غنجيو كاينه ديماري، كاينه سيرفيس، كاينه ديماراج الدراري. بالنسبه هنا غيطلعوا لك كلشي تقريبا عليه واحد كوش. غتحيد كلشي عليه كوش، ماشي كلشي، غتحيد كلشي الا لي زابليكاسيون اللي غتحتاجهم بحال اكس ماوس. بالنسبه للدراري بغيتو ندير فيديو كبير على هاد اكس ماوس نشرحها كامله. هاد اكس ماوس هي اللي كتبدل لك الوظائف ديال السوري
تقدر ترجع بوطونه حرف. المهم هادشي خليه بفيديو بوحدو. هاد انترنت داونلود ماناجر كتشعل في الاول، انا ما بغيتهاش، جافا خليها صافي، وندير ابليكي الدراري. هنا الدراري غتجيو لديماراج، غديرو اوبسيون افونسي. هنا تبعو معايا، غديرو نومبر دو بروسيسور. هنا في نومبر ديال البروسيسور الدراري اختاروا الرقم الكبير اللي عندكم، اختاروا اعلى رقم. كانت عندكم 4 اختاروا 4، كانت عندكم 2 اختاروا 2. وراه غدير اوكي. وراه دير اوكي الدراري، غيطلعوا لك هنا باش دير ابليكي، دير ابليكي ودير اوكي، وغيطلعوا لك باش تغوديماري بيسي، غوديماري بيسي. وراه تغوديماري بيسي الدراري. دابا خلينا نشرحوا واحد جوج ابليكاسيونات عرفتي عندهم شي منفعه الدراري كبيره بزاف. واه الفيديو فيه 5 دقائق. المهم باقي الفيديو. المهم هاد جوج ابليكاسيونات دايرين ينفعوكم بزاف الدراري، وغتسمعوا مني والله حتى كلشي غيقول لي لاحظت واحد الفرق كبير محمد، لاحظت كلشي غيجي عندي غيقول لي لاحظت واحد الفرق كبير. هادشي اللي كاين. المهم انا نخليكم نبداو باول ابليكاسيون اللي هي بروسيس لاسون سيت اب. المهم هادي 64 بيت ولا شنو هو. المهم كاتبين 64. المهم ها هو لوليان الدراري، راه قلت لكم غنحط لكم لوليانات ماشي مشكل، ما عندي حتى مشكل، ولكن راه غنحيدهم من بعد الناس اللي كينقزوا الفيديو. المهم سيرجع اخويا باش تفهم. هنا كما قلت لكم الدراري، وهذا غتجي هنا غتوقع على داونلود، غدير داونلود، غتبدا تشارجا عندك هنا صافي. هادشي اللي كاين. اش نقول لكم، فاش تيليشارجيو هادي تيليشارجيو ديريكت عاوتاني تيليشارجيو هاد الابليكاسيون. المهم بغيتي تيليشارجا دابا تيليشارجا، بغيتي تنشرح هادي عاد باش تيليشارجا دير اللي بغيتي. المهم ها هي الابليكاسيون الثانيه غنشرحها من بعد. المهم كما كتشوفوا الدراري غنجي نكليك على دي جوج مرات، غدير وي. نتايا ضروري تتبعوا معايا فهادشي. هنا كيقول لك اختار اللغه، انا اختار فرونسي. جاكسبت، ندير هكا جاكسبت سويفون بروسيس انستال. كما كتشوفوا دابا كيتانستال معنا. هاد اش كيسميوه هاد الابليكاسيون عرفتي غتنفعكم بزاف الدراري، والله حتى غتنفعكم بزاف. المهم غنديرو اش قال لك. المهم نديرو اوكي الدراري، نديرو سويفون هنا، شاهد سويفون. كما كتشوفوا غنديرو تيرميني صافي. هادشي دابا هاد الفيديو الدراري غيكون نقولك من احسن الفيديوهات عندي في الشين، والله ماشي غير جيت وقلتها، تستعملت الابليكاسيون وعرفت اللي كاين. ها دابا البلان كامل هاني غندوي عليه. ها هي الابليكاسيون هي هادي. المهم هاد السيت اب غير حطو في شي بلاصه، انا غنحطو هنا صافي. حطيتو هنا. هادي هي الابليكاسيون هادي الدراري. غتشبهكم بواحد الحاجه، غتشبهكم بهادي. كنجيو هنا كنكليكيو دغوا كنديرو ديماغي، غتشبه ليكم ليها. شا هنا 44 هانتوما كتستهلك هنا 44، غتلقى هنا كتستهلك 44. شا كتشبه لها. لارام غتلقى هنا لارام اللي مستهلكه هي اللي هنا. المهم هادي بحال ولكن هذه عندها الخصائص ديالها احسن من هذه غير ديال الويندوز. المهم الناس اللي ما فهموا والو سير رجع الفيديو اللي قبل، راني شرحت هاد اللعيبه اللي هنايا. المهم سير رجع الفيديو اخويا باش تفهم كلشي. اش غنقول لك دابا الدراري. هنا كما كتشوفوا نسد جوجل. المهم كما كتشوفوا الدراري ستيج اوبيرا ولا كيتعطل ليا بيسي شويه. المهم ماشي مشكل. هنا كيطلعوا لك لي بروغرام اللي محلولين. شوف ما تقيسوا والو ما تبدلوا والو، هذا الشيء راه سيستم ما تلعبوش به، اغلبيه ديالو سيستم. هذا بوندي كما كنا ريكوردي به. هذا سيستم ماشي سيستم، هذا سيستم ماشي المهم تقريبا سيستم. هذا لابليكاسيون اللي حاله هي هذه. هذا سيستم هادشي كامل سيستم سيفيت شوست سيستم ها هو سيستم، هادشي كامل سيستم. وهذه اكس ماوس ماشي سيستم. اوكي ما كاتبين هنا سيستم اش بي باش تكونوا عارفين. هنا كيكونوا كاتبين سيستم سيرفيس ما تقيسوهمش ما تقيس والو من الاخر باش تفهموا كلشي. انا غنشرح لكم كلشي. عندك هنا الدراري كما كتشوفوا هنا عندك
ثلاثه ديال لي سي بي هنا، 4 ديال لي كور. انا نقول لكم كيفاش غتعرف شحال عندكم كور. غتجي دير ويندوز بلس ار وغتمشي نيت لهاد الام اس كونفيغ، غتجي هنا كما قلت لكم غتاكتيفيو 4 ديال لي كور هنا. الا كانوا عندكم جوج ديروا جوج، كانت عندكم 4 ديروا 4. المهم انا ندير 4 غير باش تكونوا عارفين. هنا انا كتب لي ما ماكتيفياش عندي 4 حيت ما ماكتيفيش، انا اكتيفي غير ب3. المهم انا نفهمكم بلان كامل كيفاش تخفف فري فاير. اجي غنحلو سمارت كاكا، مبغيتش نطول عليكم الفيديو. عرفتي الا جيت نشرح هاد لابليكاسيون نسالي حتى لغدا مع الصباح، ندير فيديو في ساعه. فهمتيني؟ كاين اللي اصلا غير كيشد هادشي وكينقل ما فاهم والو، كيبان لي هادشي فشي فيديو كيجي نقلو. المهم انا كنحاول نشرح لكم من الاصل. المهم هذه سمارت كاكا كما كتشوفوا حتى هي غتفتح معنا. عرفتي غتشوفوا شي خفات الدراري وشي حوايج غتشوفوهم والله حتى غتشكروني عليهم. انا عارف والله حتى الاغلبيه غيجيو يشكروني على هادشي. المهم تسناو معايا الدراري. المهم كما كتشوفوا هاي سمارت كاكا. الا باش نشرح لكم هذيك فيديو اخر حتى هي الفيديو اللي درتو غير الفيديو وصل 25 دقيقه. المهم كما كتشوفوا هذه سمارت كاكا غتجيو لهنا هاد اللعيبه اللي شارجيناها. غتهبط تهبط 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 تقلب على بروجيكت تيتان. ضروري ما عندك تمشي تقيس شي حاجه من اندرويد بروسيس ولا هادي، واخا تبان لك فيها سمارت كاكا ما تقيسهاش، قيس هادي بروجيكت تيتان. غتكليكي على دغوا الدراري ودابا عطيني عقلك. غتجي كورون غديرها اوت شا وكلا. عاود تكليكي على كليك دغوا زعما كليك يمين. اجي توجور وغديرها هوت. ها نتوما كتشوفوا معايا. غتجيو عاوتاني دابا كنا في الاولين درنا لهم اوت، دابا غنمشيو للثانيه. غتجي غتاكد ان هادو راه خدامين. شيهم 1 2 3 4 صافي. جي هنا غتاكد 1 2 3 صافي. غتجي لهنا غدير هوت شا. غتجي لهنا عاوتاني نفس هادي، درنا هادي هوت. دابا هنا غنجيو غندير هوت. نقول لكم عاوتاني فين نجيو. هنا الدراري هادي غديروا بيت سوم هاي بيرفورمانس. عقلوا على هادي ضروري عافاكم غير سمعوا مني. ديروا هادي ها نتوما بحال هكا وغديروا اوكي صافي. هادشي اللي كاين. انا ما بغيتش نديرها الدراري نظرا لانني كنريكوردي، ماشي ما بغيتش نظرا لانني كنريكوردي. الا درتها راه فهمتيني ريكورد يقدر يخسر، يقدر توقع لي شي حاجه. المهم بعد ما دير هادي غتجي لهنا هاد ليميت لو نومبر دابسونس خليها با ليميتي. غتجي اجي لهنا الدراري انترودوير لو مود دو بيرفورمانس. غتوافق عليه وغدير اوكي. غتجي نقول لكم فين تجي امبيشي. لا ما تقيس والو هنا، ما تقيس والو هنا. غندير اوبتيميزي لا ميموار فيرتوال اوكي. هادشي غديرو غير مره واحده الدراري باش تكونوا عارفين صافي. هادشي اللي كاين هنا. هنا غتجي غدير فين هي ويلي ما لقيتهاش. هايا اكسكلور دو برو بالونس. غتوكل عليها ودير اوكي. هادشي كنقول لكم الدراري صافي بيسك راه غيولي شي حاجه هربانه باش تكونوا عارفين. ماشي ما كنجيش نختار عليكم شي حاجه الدراري والله حتى هادشي كنقولوا كامل كاين. المهم هادو هما الاعدادات ديال هنا غادي تلقاوهم بحال هكا اصلا. هادشي غتلقاوه بحال هكا غتلقاو. المهم صافي هادشي اللي كاين. غتجي هنا وهنا كاين بروسيس الاكتيف اللي خدامين. انت كيبان لك بوندي كام شحال كياكل لك من بيسي حتى كريكوردي به. هنا غيقول لك شكون اللي كياكل لك زعما الابليكاسيون اللي كتاكل لك من بيسي بزاف. هنا بوندي كام كما كتشوف. الا جيت هنا ودخلت فري فاير غادا تبان لي هاد بروجيكت شيطان حتى هي كتاكل بزاف. ها انت يا عاطي انا هوت شابه بروجيكت شيطان غتكون شي حاجه ناض. تسنى هاو دابا شويه غيبان ليه كياكل. هنا السيستم تا هو راه كياكل من الموارد ديال الجهاز كما كتشوفوا هانتوما. دابا عرفتي الدراري غتشوفوا شي خفه شي حاجه ناضيه بزاف. انا نقول لكم اللي كاين. وكما قلت لكم فاش غديروا هادشي كامل الا جيتو هنا غتلاحظوا ان لقيتو بيت سوم هاي بيرفورمانس
كما قلت لكم الدراري غتلقاوها بحال هكا. المهم انا باغي نرجع يوزاج نورمال. انا قلت لكم واصلا الا جيت نشرح لكم علاش دابا انا رجعتها يوزاج نورمال ما نقدرش نشرحها لكم حيت طويله بزاف اغلبيه ما غيفيدوا بوالو. هادشي اصلا اللي غنشرحو انا كنشرح لكم الحاجه اللي مفيده. المهم هذه هي اللي قلت لكم عليها. هنا كيبان لكم سي بي يو رام 51%. انا صافي غندير لها اريتي اريت بروسيس لازم. صافي كيبان لك هذاك ما بقاش خدام. كيبان لك هذاك البروسيس ما بقاش خدام، ما بقاش كيستهلك لك من الموارد ديال الجهاز. المهم كما كتشوفوا دابا الدراري واخا غنقول لكم واحد البلان. انا كنفضل فاش تكونوا انا كنفضل فاش تكونوا غتحلوا سمارت كاكا ديروا هاد الخطوات عاد باش تحلوا سمارت كاكا. النصيحه اللي نقول لكم هذه نصيحه مني. الا ما بغيتيش ديرها ما ديرهاش. المهم ما غيفرقش معك شي فرق كبير. المهم الا كان عندك بيسي عيان دير هاد الخطوات فيما تبغي تحل سمارت كاكا صافي غتحفظهم من بعد. اش غنقول لك دابا باقا هاد لابليكاسيون عاد تفكرت الفيديو 15 دقيقه. المهم هاد لابليكاسيون ساهله دير كليك ولا جوج مرات. وي الشرح حاجه طويل بزاف. نيكست اي نيكست انستال صافي هادشي كلشي كيعرفو. نيكست فينيتش هاي غتفتح معكم هادي. كما كتشوفوا شنو قال لك هنا غتجي غتفيشي غتجي بارامتر تجي نيتواياج هنا هنا صافي. هادشي بغيت نقول لكم واحد اللعيبه كاين صافي من احسن بلاش. غتجي هنا دير نيتواي لا ميموار ات فولوار دير لهم مويه الدراري. كما كتشوفوا الدراري تجيو هنا البارامتر. بغيت نحيد هذاك ديال الميزاجور فيريفي هاي غتحيد فيريفي هذه ديال الميزاجور صافي دير لا فيرمي دير نيتوايي. وي هو يبان لك كي نيتوايي شي يبان لكم كي نيتوايي من نتوما شي ويلي كانت 800 ياك شو هاد الدراري والله حتى كانت 800 هنا كنحلف لكم على بالله. هاي دابا ولاش 500. هاد لابليكاسيون حتى هي غتنفعكم بزاف. عرفتي فين ما بغيت تحل سمارت كاكا بغيت تحلها دير نيتواي بحال هكا دير حيد هذه فاش بغيت دير نيتواي دير نو بلو مونطري صافي وبدا دير هكا صافي هي هاي كتقول لك شحال كتنيطواي لك. عرفتي الدراري ناضي بزاف النصيحه غير سمعوا مني الدراري. المهم صافي هادشي اللي كاين في هاد الفيديو. بغيتو البارت الثاني اللي غتكون هي اللي غنشرح لكم ديك جي ال تولز صافي بغيت نديرها لكم فيديو الجاي. يلا بيكس عليكم الدراري وتهلاو.